شوف يا ما بغيتيش تتعلم الفرنسي وتعلمها غير على وجه ولدك. بمناسبة الموسم الدراسي الاستثنائي الجديد بدينا تنسمعوا بزاف ديال الكلمات والعبارات بالفرنسية. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الفرنسي اللي غادي تساعدك باش تواصل مع المدرسة وباش تواصل مع الناس وتندمج في المجتمع. Et voilà mes amis, on commence. Un enseignement hybride. Un enseignement hybride. هذه ولينا تسمعوها بزاف مؤخرا وهي un mélange entre l'enseignement en présentiel et l'enseignement à distance. enseignement hybride وهو تعني واحد l'enseignement واحد التعليم اللي تيجمع ما بين التعليم الحضوري والتعليم عن بعد. كما شفنا في الفيديو السابق l'enseignement en présentiel وهو التعليم الحضوري. l'enseignement en présentiel وهو التعليم الحضوري. أما l'enseignement à distance وهو التعليم عن بعد. أما l'enseignement hybride وهو شكل من الأشكال اللي تجمع ما بين التعليم عن بعد والتعليم الحضوري. يعني هنا تنشوفوا دوك العبارات والأجوبة والأسئلة اللي متداولة بخصوص الموسم الدراسي الجديد. تنقولوا جي اوبتي بور لانسينيومون ا ديستانس. يعني دابا الاباء تيقولوا كاين شي بعض الاباء تيقولوا جي اوبتي بور لانسينيومون ا ديستانس، يعني انا اختاريت لولدي التعليم عن بعد. جي اوبتي يعني اختاريت بور لانسينيومون ا ديستانس، يعني جي اوبتي بور لانسينيومون ا ديستانس، اختاريت لولدي التعليم عن بعد. كان تيقول جي اوبتي بور لانسينيومون بريزونسيال، يعني انا اختاريت لولدي التعليم لانسينيومون بريزونسيال يعني التعليم الحضوري. لا كاباسيتي داكوي دي زيكول يعني هي الطاقه الاستيعابيه ديال كل مدرسه. انت تسمع لا كاباسيتي داكوي يعني الطاقه الاستيعابيه، يعني ما بقاوش يديروا مثلا بحال كانوا شحال هادي 30 ولا 25 في القسم، ولاو تيديروا دابا مثلا 15، يعني ولاو داكشي بالافواج وتيقسموا داكشي. الى بريباري سون كارطابل. دابا انت تهضر على الولد ديالك تقول الى بريباري سون كارطابل، يعني راه وجد المحفظه ديالو. الوليد ديالي باغي يمشي للمدرسه، الى بريباري وجد سون كارطابل وهي المحفظه. لو طابليي وهو الطابليه تنقولوا لها بالدارجه. الطابليه عندك الوزره او البدله المدرسيه، البدله لو طابليي. Elle veut jouer à la récréation. بنتي بغات تلعب في الساحه، بغات تلعب حتى انا في وقيته ديال الاستراحه. بنتي بغات تلعب في وقيته ديال الاستراحه. لا ريكرياسيون وهي الوقيته ديال الاستراحه، يعني بنتي توحشات المدرسه. Elle veut manger à la cantine. Elle veut manger à la cantine يعني بغات تغدى في لا كانتين. à travers le monde virtuel. à travers le monde virtuel يعني دابا هذه تجي في سياق الكلام. تنقولوا مثلا دابا التعليم ولا à travers le monde virtuel. التعليم في هذه الوقيته ولا à travers le monde virtuel يعني التعليم ديال دابا ولا بواسطه العالم الافتراضي، يعني العالم الرقمي والعالم الافتراضي. J'ai peur qu'il attrape le virus. J'ai peur qu'il attrape le virus. هذه تيقولوها دابا الاباء بزاف، تيقول انا خايف على ولدي لا يمشي مرض بهادشي بهاد لو فيروس الجديد، يعني الله يحفظ. J'ai peur ou bien كانت بنت غادي تقول j'ai peur qu'elle attrape le virus، يعني خايف لا يقيسها هاد الفيروس. Je veux aller à l'école. Je veux aller à l'école. الوليد دابا شي يقول je veux aller à l'école، بغيت نمشي للمدرسة. Je veux aller à l'école. Ma décision est déjà prise. Ma décision est déjà prise يعني القرار ديالي صافي خديته بشكل نهائي. est déjà prise. Ma décision est prise sans recours. Ma décision est prise sans recours يعني خديت واحد القرار لا رجعة فيه. est prise sans recours. La situation délicate et ambiguë. La situation délicate et ambiguë يعني الوضعية الحالة شوية راه صعيبة ومبهمة ما مفهوماش. ambiguë هي مبهمة وما مفهوماش. délicate هي صعيبة. La situation délicate يعني الإنسان خصو يحافظ على راسو
ويلتزم بالمسائل ديال الكمامه ولا ديستانسياسيون سوسيال والتباعد الاجتماعي. Ma fille est encore très jeune, elle peut se rattraper plus tard. Ma fille est encore très jeune, elle peut se rattraper plus tard. كاين اللي تيقول عاوتاني هاد الهضره، تيقول بنتي باقي صغيره، ممكن دارك الوقت من بعد. تكون باقي صغيره يعني ما تيبغيش كاع يديها المدرسه، تكون باقي صغيره يعني تيقول لك ممكن دارك elle peut se rattraper plus tard، ممكن دارك الوقت من بعد. كاين اللي تيكون خايف على ولده. Je préfère protéger la santé de ma fille. Je préfère protéger la santé de ma fille. أنا تنفضل نحافظ على الصحة ديال البنيته ديالي. Ou bien je préfère protéger la santé de mon enfant. ديال الوليد ديالي. J'ai une tablette tactile. دابا الهضره تتقال دابا تيقول لك انا عندي تابلت. انا ما عنديش تابلت، يعني هذه الهضره دابا المتداوله حاليا. عندي بيسي ما عنديش بيسي، عندي تابلت ما عنديش تابلت. J'ai une tablette tactile. عندي تابلت تاكتيل. نقدر نقولوا جو ني با اون تابليت تاكتيل. دابا يعني على حساب هادشي ديال التعليم عن بعد ولا هادشي تحتاج. لو ترونسبور سكولير وهو النقل المدرسي. لو ترونسبور سكولير النقل المدرسي. لاكسي اون نوفيل تكنولوجي. لاكسي اون نوفيل تكنولوجي تنقولوا دابا الانسان خصو يكون عنده لاكسي اون نوفيل تكنولوجي. ou bien المدرسه خص يكون فيها لاكسي اون نوفيل تكنولوجي، حتى هي يكون فيها مثلا هاد الوسائل ديال الرقميه اللي ولات وهادشي ديال لي طابلات ولا بيسي والانترنت يعني لاكسي وهو الولوج للتكنولوجيا الجديده. Je ne dispose pas d'une connexion internet. كاين اللي يقول لك لا دابا انا ما يمكنليش نقري عن بعد، ما يمكنليش نقري ولدي عن بعد. Je ne dispose pas d'une connexion internet. ما عنديش واحد لا كونيكسيون انترنت، ما عنديش الانترنت في الدار. جو نو ديسبوز لا اتوفر على اشتراك الانترنت او على اتصال بالانترنت. جي با اون كونيكسيون انترنت ستابل. كاين اللي تيكون عنده الكونيكسيون انترنت ولكن ماشي ستابل، تيكون داير هذاك سميتو ما تيكونش عنده لا كونيكسيون ديال لو فيل. جي با اون كونيكسيون انترنت ستابل يعني ما عنديش الانترنت ستابل، مرات تمشي مرات تجي، مرات تنشد الكونيكسيون مرات ما تنشدهاش. J'ai plusieurs enfants à ma charge. J'ai plusieurs enfants à ma charge. دابا الانسان تيكون عنده 3 ولا 4 الوليدات تيقول جي بليزيور زونفون ا ما شارج. انا ما عنديش وليد واحد، جي بليزيور عندي بزاف ديال الدراري. جي بليزيور زونفون ا ما شارج لان مكلف بهم. ا ما شارج يعني اللي انا مكلف بهم وتنصرف عليهم، ما عنديش وليد واحد. لا سكولاريتي ا ديستانس وهو التمدرس. لا سكولاريتي وهو التمدرس عن بعد. لا سكولاريتي ا ديستانس. Il faut s'adapter au nouveau format numérique des contenus. Il faut s'adapter au nouveau format numérique des contenus. يعني خصنا نولفوا نتادابطاو مع هذا الشيء، مع هاد الاشكال الجديده ديال التعلم. لي فورما نيميريك دي كونتوني خصنا نقراو في البيسي ولا تابليت، هادو هما لي فورما نيميريك دي كونتوني. يعني دابا نوعا ما هادشي ديال الورق ولا نوعا ما ولا تيقلال بزاف، ولا الناس كلشي تيقرا في لي بيسي لي طابلات. يعني ان بون سويفي. ان بون سويفي تنقولوا لو سويفي وهي المتابعه المدرسيه. لو سويفي خصك تتبع الولد ديالك ديما تعرف كذا وشنا قرا وشنا ما قراش وشنا هو النقص اللي عنده في ديك في شي ماده من المواد. هو لو بون سويفي يعني خصك تنتبه ليه، خص واحد المتابعه من طرف المعلم ومن طرف الأبتة كذلك. ان بون سويفي وهو المتابعة الجيدة. ان اكومبانيومون دو كاليتي. ان اكومبانيومون دو كاليتي نفس المعنى ديال لو بون سويفي يعني المتابعة الجيدة. ليكول فيرتويل المدرسة الافتراضية. فيرتويل وهو العالم الافتراضي. لو بروتوكول سانيتير. لو بروتوكول سانيتير غادي تنسمعوها بزاف وهو تنقولوها بالعربيه البروتوكول الطبي او البروتوكول الصحي. سانيتير الصحي وهو هذه المسائل ديال التباعد الاجتماعي والكمامه وتغسل يديك ودير المعقم. هادو كامل هاد المسائل اللي هضرات عليهم منظمه الصحه العالميه وتتسمى لو بروتوكول سانيتير. Je respecte strictement les recommandations. Je respecte strictement les recommandations. يعني تنحترم بشكل دقيق التوصيات.
توصيات هذه المسائل الطبية والصحية. لي ريكومونداسيون هما التوصيات. لونسينيومون ا ديستانس التعليم عن بعد. لونسينيومون ان بريزونسيال التعليم الحضوري. لو سويفي دي زيليف. لو سويفي دي زيليف هذه المسألة هذه عاوتاني خاصة بالمعلم أو الأستاذ، خصو يكون عنده واحد المتابعة يومية للتلاميذ ديالو. لي بلاص ديسپونيبل تتمشي بعد المرات ليكول تقول لك راه عندنا لي بلاص انكور ديسپونيبل، يعني البلايص راه باقي عندنا البلايص، يعني في المدرسه باقي عندنا الاقسام خاويين وباقي عندنا البلايص. عاوتاني قال لك العكس، يقول لك لي بلاص نون ديسپونيبل يعني راه المدرسه عامره ما عندنا فين نزيدوا شي واحد. لو ترونسبور سكولير شفناه. لو سوتيان سكولير وهو المراجعه والدعم المدرسي. لا غارد دي زونفون. لا غارد دي زونفون يعني وهي حيت نقولوا بالدارجه التقبال ديال الدراري. شكون اللي غادي يقبل الدري؟ مثلا انت خليتيه في الدار، شكون اللي يقبلو؟ يعني التقبال ديال الدري وهو لا غارد دي زونفون. لو شونجمون ديتابليسمون سكولير. لو شونجمون ديتابليسمون سكولير وهو تغيير المؤسسه المدرسيه. لو شونجمون ديتابليسمون سكولير. لو ليفري دو فامي يعني هادو بعض الوثائق اللي يطلبوا مثلا ملي تكون باغي تشونجي المدرسه، تيقول لك لو ليفري دو فامي وهو كناش الحاله المدنيه. كناش الحاله المدنيه. لو ليفري دو فامي. ليكستري داكت دو نيسانس وهو نسخه من عقد الازدياد. لي جوستيفيكاتيف دو دوميسيل. لي جوستيفيكاتيف دو دوميسيل وهو الاوراق الثبوتيه اللي تثبت فين ساكن. لو سيرتيفيكا دو رادياسيون هذه كاينه في فرنسا، تيقول لك لو سيرتيفيكا دو رادياسيون يعني بحال تقول شهاده ديال التشطيب من المؤسسه السابقه باش دير عاد الانتقال. لو سيرتيفيكا دانسكريبسيون يعني شهاده التسجيل. لو سيرتيفيكا دو رادياسيون دو بريسيدون ايتابليسمون يعني شهاده التشطيب من المؤسسه السابقه. لي بولتان سكولير دو لاني ايكولي يعني ما تتقبلك واحد المدرسه، ما تتقبل الولد ديالك تيقول لك جيب لينا لي بولتان النتائج المدرسيه ديال السنه الفارطه لاني ايكولي. ان سيرتيفيكا دو فاكسيناسيون اوبليغاتوار. ان سيرتيفيكا دو فاكسيناسيون اوبليغاتوار يعني شهاده ديال التلقيحات الاجباريه. يعني التلقيحات وهما لي فاكسيناسيون يعني الوليد ديالك ما تيتقبل حتى تيكون داير الجلابي ديالو كاملين. اون فيش دو رانسينيومون كونسيرنون لي بارون يعني تيطلبوا كذلك وتكون عندك واحد لا فيش دو رانسينيومون يعني واحد الورقه تعريفيه على الابوين. des photos d'identité de votre enfant. des photos d'identité de votre enfant يعني تصور الشخصيه ديال الوليد ديالك.